الإضراب المرة دي وجه بمقاومة بشعة الحقيقة من وكلاء الوزارة وبعض المديرين، تهديدات ومحاولات أخذ أسامي، وفي مديرين ورؤساء أقسام نزلوا بنفسهم يشتغلوا في العيادات عشان يكسروا الإضراب. مفيش وفد طلع من النقابة، انا بنسق مع اللجنة العليا للإضراب. اللجنة العليا للإضراب هي الممثل الوحيد للجمعية العمومية، هي اللي من حقها تتفاوض مع أي جهة تتفاوض معاها. مفيش أي حاجة حضرتك اتحققت، ولو قالوا إن في أي حاجة اتحققت مفيش أي إشارة جت لأي مستشفى ولا لأي حد، ولا دكاترة ولا فنيين ولا إداريين ولا عمال ولا أي حاجة حضرتك. احنا عندنا أمل إصلاح المنظومة الصحية، عندنا أمل المستشفيات تبقى مستشفيات بجد، وبنذكر إن الحال المنحدر الحالي بيوصل الأمور لتعديات على المستشفيات وإغلاق الاستقبالات نتيجة اعتداءات وفوضى العمل ونقص الإمكانيات في خناقات بين المرضى وأهليهم والأطباء. بيحصل دوت مش خدمة صحية، العلاج المفروض مجاني. الدستور المصري بيقول إن الدولة متكفلة بعلاج الإنسان المصري، الكلام ده ما بيحصلش. المريض بيخش بيدفع تذكرة بجنيه، بيخش بعد ما بيكشف الأشعة بفلوس، الأشعة مقطعية ب 110 جنيه، العمليات بيخش بيدفع فلوس، كل حاجة بالفلوس، التحليل بيدفع فلوس. كنتش اعرف، جيت لقيت الاضراب فجأة. إن كنت قبلها برضه باسبوع جيت وكان ميعادي النهارده يوم الاضراب، جيت يوم الاضراب قالوا لا اللي معاه حالة ودي تذكرة يطلع فوق، غير كده اللي جاي كشف يخش العيادات الخارجية. فكانت وقتها وقت الاضراب العيادات الخارجية هي بس كانت شغالة. أنا معاه عشان آخد خدمة كويسة ورعاية أحسن. المطلب العاجل رقم 1 إقالة وزير الصحة. كل القيادات الموجودة في الوزارة اللي من قيادة قبل كده من ايام دكتور حاتم الجبلي، احنا مش عايزين كل القيادات الفاسده دي. احنا راينا يعني راي مميز جدا في وزير الصحه الحالي. بنعتقد انه شخصيه مهنيه محترمه، وانه كان بيشغل منصب مهم وهو رئيس الاداره المركزيه لمستشفيات جامعه القاهره بتبلغ اكثر من 5000 سرير، وانه ليس له علاقه لا بالنظام السابق. القصة بتاعتنا في مطالبتنا بالعدل في الأجور مش إن إحنا عايزين نترفع على 1000 ولا 1500 ولا 2000 ولا أي رقم، إحنا عايزين هيكل عادل للأجور. هذا الهيكل هيراعيني وهيراعي الممرضة وهيراعي العاملة. الناس لها 8 ساعات بشتغل 15 ساعة، وبرضه نفس الوضع. دخلت الشهر اللي فات جيتها 130 جنيه، حاولت اتصل بالمدير او اروح له، لا المدير الاداري زي ما بقول لحضرتك كده، كل نخش عشان ناكل وجبه ناكلها ممنوع، نخش لمدير المستشفى نشتكي له يقول لك مش موجود. المشاركه عاليه جدا في مستشفيات ما كانتش اضربت المره اللي فاتت، اضربت المره دي. نسبه الاضراب في الدقهليه 100%، نسبه الاضراب في كفر الشيخ 90%. ان هذا مبالغ فيه جدا. البيانات اللي جايه لنا من معظم المحافظات ومن معظم المستشفيات ان النسبه متدنيه للغايه، يمكن تقل عن 10 محافظه ما فيهاش اضراب خالص. هنستمر في الاعتصام وفي الاضراب، لان ما ينفعش. اولا حضرتك المريض بيجي كتير جدا ما بيلاقيش العلاج بتاعه، بنبعته يجيب علاج من بره وكل حاجه من بره، حتى في الاستقبال. يعني ده قرار غير سليم، وارجو ان هم يراجعوا انفسهم مره اخرى، لانه الاضرابات دي هتكون مصيرها الفشل، وهيبقى موقفهم في نظر المجتمع يعني ليس بالموقف اللي هم بيتمنوه.